Recording in progress. نعم تفضل أستاذ. Sudah kelihatan? Sudah, Ustaz. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi sahbihi wa wala amma ba'du. Al-muhtaramah Ustazah المشرفة في هذا الدرس أستاذة مملوءة الحسنة وإخوتي وطلاب في مرحلة الدكتوراه في جامعة مولانا الملك إبراهيم الإسلامية الحكومية. فاسمحوا لي في هذه الفرصة أن نعرض لكم جميعا في مقترح خطة الأطروحة، وهذا مقترح مقترح معناه يقبل التعديل ويقبل الاقتراحات. فنبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. فمقترح موضوع الأطروحة الذي أقترحه إن شاء الله سيكون أطروحة إذا قبل هو نموذج استراتيجية تكوين البيئة اللغوية وأثرها في رفع كفاءة مهارة الكلام في معهد الراية العالي بالسكابوني. وهذا هو مقترح موضوع الأطروحة، ولا أدري هل هذا الموضوع يكون مناسبا في مرحلة الدكتوراه أو هذا الموضوع يحتاج إلى زيادة بند حتى يكون أكثر من هذا، فبعدين نترك المجال للنقاش في الأخير إن شاء الله. Dan hal mabdaiyan huwa muqtarah mawdu' uthruhati namudaj istiraatijiyah takwin al-bi'ah al-arabiyyah wa atharuha fi raf'i kafa'ati maharatil kalam fi ma'adir rayah al-ali bisabuni. لو سمحت أستاذ. نعم. العرض ما زال في رقم الأول. أجيب. وأنا بحسب هذا قد تغير، إذا كيف الطريقة؟ لماذا لم ينتقل؟ كرر Ustaz. نعم خلاص أستاذ تغير. طيب إذا موضوعه هو نموذج استراتيجية تكوين البيئة العربية وأثرها في رفع كفاءة مهارة الكلام في معهد الراية العالي بالسكابوني. هذا هو مقترح موضوع أطروحتي إن شاء الله تعالى. ثم المقدمة، خلفية البحث. طبعا في الخلفية ننظر إلى الواقع الاجتماعي، وعندما رأينا الواقع في تعليم اللغة العربية فهناك ظاهرة قلة النجاح أو عدم النجاح المرجو في تعليم اللغة العربية من حيث إتقان الكفاءة اللغوية أو المهارة اللغوية بشكل عام لدى كثير من الدارسين في المعاهد والمدارس والجامعات والمؤسسات، يعني هذا بشكل عام يعني. وإن كان طبعا هناك من المدارس والمعاهد والجامعات من نجحوا يعني في تعليم اللغة العربية. ثم كذلك وجود ضعف في مهارة الكلام بشكل خاص، هذا الذي لاحظنا كذلك
أن هناك ضعف في مهارة الكلام بشكل خاص عند كثير من الدارسين للغة العربية الفصحى في كثير من المعاهد والمدارس والجامعات والمؤسسات الإسلامية، فكثير منهم لا يتكلمون بالعربية كلاما صحيحا فصيحا على حسب ماذا المهارة المطلوبة في مهارة الكلام. وكذلك من الواقع الاجتماعي هو قلة وجود البيئة اللغوية، يعني بشكل عام قلة وجود البيئة اللغوية وصعوبة إيجادها كوسيلة لتطبيق اللغة العربية والالتزام باللغة العربية في الحياة اليومية. نعم. إلا يعني في الأماكن الخاصة كالمعاهد والمراكز يعني اللغوية وغير ذلك. ثم في جانب آخر عندنا في معهد الراية وجود البيئة اللغوية المناسبة لتطبيق اللغة العربية في معهد الراية العالي، بحيث يتكلم الطلاب فيه باللغة العربية لمدة 24 ساعة يوميا. وبالتالي من حيث هذا الواقع الاجتماعي يريد الباحث يعني أن يصور ما هي الممارسات اللغوية وما هي البرامج اللغوية التي تقام في معهد الراية من باب نشر الخبرة والاستراتيجية في تكوين البيئة اللغوية العربية حتى يؤم النفع لدارسي اللغة العربية في إندونيسيا خاصة. ثم النقطة التالية، بعد أن قرأت بعض البحوث السابقة، وجدنا أن هناك من كتب في هذا الموضوع كثير من الطلاب الذين قد كتبوا في هذا الموضوع. ولكن الذين كتبوا في هذا الموضوع في مرحلة الدكتوراه لم أجد إلا قليلا، وأكثر الطلاب الذين كتبوا في استراتيجية تكوين البيئة اللغوية يكون في مرحلة الماجستير أكثرها. بالتالي سأعرض لكم بعض الدراسات السابقة التي وجدتها في مرحلة الدكتوراه الآن. أولا هو موضوعه استراتيجية تكوين البيئة العربية بمعهد دار اللغة والدعوة بانيل جاوا الشرقية. هذا أولا. قبل هذا الدراسة السابقة استراتيجية تكوين البيئة اللغوية على ضوء نظرية التعلم الثلاث في معهد دار الحفاظ منطقة بوني سلاويسي الجنوبية، وهذه رسالة دكتوراه للطالبة مرديانا جمال. أظن الأستاذة مملوك الحسنة كذلك من المناقشين أو من المشرفين في هذا البحث، لأن هذا البحث يعني مولانا ملك إبراهيم الإسلامية 2020. نعم أستاذة. أظن الأستاذة من المشرفين أو مناقشين في هذا البحث. وبعد أن قرأت هذا البحث ذكرت الباحثة أن النتائج الجوهرية من هذا البحث هي أولا استراتيجية تكوين البيئة اللغوية لترقية مهارة الكلام في معهد دار الحفاظ على الضوء النظري السلوكية هي تعويد استماع اللغة العربية، تعويد كلام اللغة العربية، تعويد بصر أو قراءة اللغة العربية، تكوين البيئة النفسية المواتية، توفير هيئة التدريس المختصة، وتقديم الهدية والعقاب. ثم ثانيا استراتيجية تكوين البيئة اللغوية على الضوء النظرية المعرفية وهي تعويد استماع اللغة العربية، تعويد الكلام اللغة العربية، توفير وسط السمعية المرئية للغة العربية، تكوين البيئة النفسية المواتية، وتنظيم المسابقات اللغوية. ثم ثالثا استراتيجية تكوين البيئة اللغوية على ضوء النظرية البنائية وهي تعويد استماع اللغة العربية، تعويد كلام اللغة العربية، توفير وسط السمعية المرئية للغة العربية، تكوين البيئة النفسية المواتية، تكوين سكن الطلبة. هذا هو النتيجة من هذا البحث السابق. والأما الجديد إن شاء الله الذي في البحث الذي سيكتبه الباحث سأكتبه إن شاء الله، لا زال هناك بعد الملاحظة في معهد الراية أشياء مهمة غير موجودة في البحث السابق، ومنها يعني في الراية من استراتيجية في الراية في تكوين البيئة هو
منها يعني منع أي شيء لا يتعلق باللغة العربية من الكتب والمجلات وغير ذلك. هذا طبعا من ماذا الشيء الجديد الذي قد لا يوجد في بقية الأماكن، بأن الطالب عندما يدخل أول مرة في معهد الراية لابد أن يفتش حقائبه فيخرج منه ما لا يتعلق باللغة العربية من الكتب والمجلات، وأي شيء ليس بالعربية لابد أن يوضع في المستودع، فلا يجوز أن يدخل بها في المعهد أو في السكن أو في الفصل أو نحو ذلك. وكذلك من الميزة في معهد الراية هو هناك إحضار الناطق الأصلي. بعض الناطقين الأصليين باللغة العربية يحضرون من دولتهم، منهم من السعودية ومنهم من السودان ومنهم من مصر، منهم من جزر القمر، وهؤلاء يتكلمون باللغة العربية لأن اللغة العربية عندهم اللغة الأولى. وكذلك طبعا من الجديد طبعا اختلاف المكان، ومما يؤدي إلى اختلاف الدراسة والممارسة وغير ذلك، وإن شاء الله سيحاول الباحث اكتشاف ذلك عند جمع بيانات أكثر وأكثر. نعم. طيب، ثم النقطة التالية، هناك كذلك من الدراسات السابقة موضوعها استراتيجية تكوين البيئة العربية في معهد دار اللغة والدعوة بانجيل جاوا الشرقية على ضوء النظرية السلوكية والبحث حقيقة رسالة الماجستير. وهذا إذا كان لا يجوز فسأبحث بعد ذلك في رسالة الدكتوراه، لأني لم أجد في رسالة الدكتوراه إلا بحثا واحدا يتكلم في استراتيجية تكوين البيئة، والباقي كما قلت آنفا أكثرها يكتبها طلاب الماجستير وطلاب البكالوريوس، أما في الدكتوراه فلم أجد إلا قليلا. وهذا للطالب محمد شهريل عام 2017 في جامعة مولانا الملك نورين أيضا مالا، يهدف هذا البحث إلى الكشف عن الاستراتيجيات والعوامل المساعدة على تكوينها. أما تكوين البيئة اللغوية عند مبادئ النظرية السلوكية فهي المثير والاستجابة من البيئة والتكرار والممارسة. وفي هذا البحث سيبحث عن استراتيجية تكوين البيئة العربية والعوامل المساعدة التي لها تأثير في تكوين البيئة العربية. وأما مدخل في هذا البحث ومدخل الكيفي ونوعها دراسة الحالة، وأما أداة جمع البيانات فبالمقابلة والملاحظة والوثيقة. وقام الباحث بتحليل البيانات على متن ميليس وهوبرمان، وهو التصنيفات وعرض البيانات والخلاصة. ونتيجة البحث هي أن استراتيجية تكوين البيئة العربية في هذا المعهد، يعني معهد دار اللغة والدعوة بانجيل، أولا استراتيجية حفظ المفردات، ثم استراتيجية تعويضية، استراتيجية التكرارية، استراتيجية إدارية، استراتيجية تدريبية. وأما العوامل المساعدة في تكوين البيئة العربية فهي المدرسون دائما يتواصلون باستخدام العربية، ويوجد التشجيع من المدرس والمحاضرة العربية ومسابقة لغوية ومشاهدة الأفلام العربية، ويوجد محرك اللغة أو يسمى بقسم اللغة والوسائل التعليمية كسبورة المفردات العربية والإعلانات بالعربية المنطوقة والمكتوبة ومعمل اللغة والشاشة. وهذه هي النتيجة التي وجدها الكاتب في استراتيجية تكوين البيئة في معهد دار اللغة والدعوة بانجيل جاوا الشرقية. والاستنتاج النظري في هذا البحث أن تكون البيئة اللغوية باستخدام استراتيجية انتقائية هيكلية يسهل تكوين البيئة العربية. وكما ذكرت آنفا كذلك ما زال في معهدنا أشياء مهمة لم توجد في نتيجة هذا البحث، بالتالي سيحاول البحث أن يكتشف في معهد الراية ما هو الجديد التي لم يكتب من الاستراتيجيات في تكوين البيئة العربية في معاهد أخرى أو في أماكن أخرى إن شاء الله. ثم النقطة التالية، وأما أسئلة البحث في بحثي في أطروحتي فهي تتكون من 3 أسئلة. أولا، ما هي البرامج أو الأنشطة التي تكون البيئة العربية في معهد الراية العالي؟ في هذا السؤال الباحث سيحاول الكشف وماذا البحث العميق في البرامج والأنشطة التي تكون البيئة العربية في معهد الراية العالي. ثم ثانيا، ما هي العوامل المؤثرة على تكوين البيئة العربية إيجابا وسلبا
بما الراية الآلية، فهناك عوامل مؤثرة إيجابا وهناك عوامل مؤثرة سلبا، فسيحاول الباحث إن شاء الله البحث في هذا الموضوع كذلك. والثالث كيف أثر تكوين البيئة العربية في رفع كفاءة مهارة الكلام في معهد الراية العالي، كذلك هذه هي السؤال الثالث من أسئلة البحث. ثم أهداف البحث، طبعا أهداف البحث تكون إجابة لتلك الأسئلة السابقة، فهي معرفة البرامج التي تكون البيئة العربية في معهد الراية العالي، وكشف العوامل المؤثرة على تكوين البيئة العربية إيجابا وسلبا في معهد الراية العالي، وبيان أثر تكوين البيئة العربية في رفع كفاءة مهارة الكلام في معهد الراية العالي. ثم الإطار النظري، طبعا سيتكلم في الباحث في الإطار النظري أولا مفهوم استراتيجية، ثانيا مفهوم البيئة اللغوية، ثم ثالثا مفهوم كفاءة مهارة الكلام. ثم منهج البحث، إن شاء الله سأدخل في منهج البحث من حيث ماذا؟ مدخل البحث يستخدم الباحث، أستخدم المدخل الكيفي، يعني كيف استراتيجية تكوين البيئة، والوصف كذلك نصف معهد الراية بدراسة حالة معهد الراية العالي بستوميجا والغربية من ناحية البيئة اللغوية، بحيث يصف الباحث ما يجري في معهد الراية من البرامج والأنشطة التي تكون البيئة اللغوية، ويكشف عن الحقائق والممارسات اللغوية المؤثرة في ذلك بهدف الوصول إلى خطط أفضل في تعليم اللغة العربية بنشر خبرة لتحسين أوضاع استراتيجية تكوين البيئة اللغوية كوسيلة مهمة في تعليم اللغة العربية، وبخاصة رفع مستوى مهارة الكلام عند الطلاب. وهذا هو المنهج. ثم البيانات والمصادر. البيانات والمصادر في البحث إن شاء الله مأخوذة من المراجع والمصادر الأولية وكذلك الثانوية المتعلقة بموضوع البحث في الجانب النظري، إذا هناك جانب نظري، وكذلك مأخوذة من الدراسة الميدانية، هذا أهم شيء، كالمقابلة والاستبيان والملاحظة العميقة والاستفادة من الوثائق والسجلات الموجودة المكتوبة كالأنظمة في معهد الراية العالي. ثم النقطة التالية أساليب جمع البيانات، منها المقابلة للمسؤولين الذين يمثلون الحالة المبحوثة وتقديم الاستفسارات لهم، ومن ثم الحصول على الإجابات المطلوبة وتسجيلها وصياغتها بما يناسب منهج البحث العلمي، ومنها كذلك الاستبيان، طريقة الاستبيان الذي نطلبه من الطلاب والأشخاص المحيطون بالحالة المبحوثة، المحيطين بالحالة المبحوثة، ومنها الملاحظة العميقة لما يجري في داخل البيئة المدروسة، بما أنني أسكن كذلك في هذه البيئة، وإن شاء الله يعني نستطيع أن نلاحظ من قريب يعني هذه البيئة، يعني معهد الراية العالي، لأنني ممن يسكن في هذا المكان. ثم ومنها النظر إلى الوثائق والسجلات المكتوبة التي تعين الباحث من تسليط الضوء على الحالة المبحوثة. طريقة تحليل البيانات، تحليلها باستخدام نظرية التحليل ميلس وهوبرمان في طريقة جمع البيانات وعرضها وتحليلها، ويتم تنفيذ العملية في تحليل البيانات النوعية بشكل تفاعلي وتتم بشكل مستمر حتى اكتمالها، بحيث تكون البيانات مشبعة، ويشار إلى قياس تشبع البيانات بعدم الوصول إلى بيانات أو معلومات جديدة، توصل إلى نقطة الشبعان، titik jenuh هكذا كما قالوا. ثم تشمل العملية في التحليل تقليل البيانات أو يسمى بريدكسي داتا، واختيارها وعرض البيانات ورسم الاستنتاج والتحقق، يعني verifikasi بعد ذلك. ثم النقطة التالية نتائج البحث المتوقعة، لأن طبعا لم نقم بالبحث حقيقيا، وإنما هذا مبدئيا يعني متوقعة. يتوقع الباحث بعد المقابلة الأولية مع رئيس قسم تعليم اللغة العربية في معهد الراية دكتور أبو أيمن القمري، قمت بالمقابلة بهذا الأستاذ الدكتور، وخلاصة الأولية هناك نتائج ما يلي. أولا
أن الاستراتيجيات في تكوين البيئة اللغوية في معهد الراية العالي تتركز فيما يلي: أولا، وضع البرامج الصفية المكثفة باللغة العربية في تكوين البيئة اللغوية. وثانيا، وضع الأنشطة اللاصفية باللغة العربية. اللاصفية بمعنى الذي في خارج الصف، يعني اللاصفية هناك الصفية وهذا ضده في تكوين البيئة العربية. وهناك أيضا العوامل المؤثرة في تكوين البيئة اللغوية إيجابا وسلبا. فإذا كانت العوامل إيجابية فتسعى إدارة المعهد إلى تشجيعها وتطويرها، وإذا كانت سلبية فتقوم الإدارة بإزالتها والقضاء عليها قدر الإمكان. وسأذكر إن شاء الله بعد هذا يعني النتائج المتوقعة كذلك. فأما البرامج الصفية التي تنظم في تكوين البيئة العربية في معهد الراية، أولا خاصة في داخل الفصل تدريس اللغة العربية بصورة مكثفة بالإكثار من الحصص الدراسية لها. ومن باب العلم أن في معهد الراية العالي أن التدريس في الأسبوع 24 حصة، 24 حصة، وكل حصة ماذا مدتها 50 دقيقة. كل حصة مدتها 50 دقيقة، وفي كل يوم 4 حصص. إذن وفي كل أسبوع 6 أيام دراسية، وبالتالي 6 في 4 صار 24 حصة في الأسبوع. إذن في كل أسبوع في معهد الراية ندرس اللغة العربية 24 حصة يعني في الأسبوع. وتعتبر مكثفة جدا، لأنه لا يوجد درس إلا اللغة العربية ومادتان أخريتان فقط. ثم استخدام الطريقة المباشرة في تدريس اللغة العربية. نعم. وطبعا هذا كذلك مما يعين تكوين البيئة، بحيث يستعمل المدرس في تدريس اللغة العربية اللغة المباشرة، ولا يتكلم إلا باللغة العربية خاصة داخل الفصل وكذلك خارج الفصل. ثم تدريس سائر المواد كالفقه والتوحيد باللغة العربية. نعم. حتى المواد الأخرى كتدريس الفقه المدرس كذلك يدرس باللغة العربية، والتوحيد كذلك يدرس باللغة العربية، لأن الهدف هو كيف تكون البيئة داخل الفصل دائما باللغة العربية. نعم. ثم رابعا تدريس كتاب العربية بين يديك مقرر في اللغة العربية. نعم. وفي معهد الراية الكتاب المقرر هو كتاب العربية بين يديك في تدريس اللغة العربية للناطقين وغيرها. ثم كذلك إيجاد مدرس اللغة العربية للكفاءة اللغوية داخل الصف. وكل مدرس الذي يدرس في معهد الراية لابد أن يمر بالاختبار، يعني وهناك دورات ينظمها الإدارة قبل أن يدرسوا في الفصل. ثم تنقية الصف بما لا يتعلق باللغة العربية من الكتب والمجلات وغيرها. وهذا كذلك لا يجوز داخل الصف أن يكون هناك كتاب أو مجلة أو غيرهما لا يكون باللغة العربية. طيب، هذه من البرامج الصفية من أجل تكوين البيئة اللغوية في معهد الراية داخل الصف. ثم هناك الأنشطة اللاصفية التي تكون خارج الصف من أجل تكوين البيئة اللغوية كذلك. أولا من الأنشطة هي إلقاء الكلمات باللغة العربية بعد كل صلاة الفرض ما عدا الفجر بشكل مستمر ومبرمج. يعني كل يوم هناك بالجدول من يتكلم بعد صلاة الظهر وبعد صلاة العصر وبعد صلاة المغرب وبعد صلاة العشاء إلا صلاة الفجر، لأن بعد صلاة الفجر عندنا برنامج مباشرة وهو تقديم حفظ القرآن والحلقة القرآنية. ثم ثانيا إقامة الأمسيات في كل نهاية الأسبوع، غالبا ليلة الجمعة، بالبرامج المنوعة من البرامج كالمسرحيات والمسابقات اللغوية كذلك وغير اللغوية، وعرض المهارات
والمشاهدات. طبعا المشاهدات كلها باللغة العربية، الأفلام يعني باللغة العربية، والمحاضرات كذلك باللغة العربية وغيرها، وكلها باللغة العربية. ثم ثالثا إنشاء قسم خاص للطلاب والطالبات يهتم بتصحيح اللغة. إذا كان في قنطرها اسمه محرك اللغة هكذا كما قالوا، لكن هنا قسم تصحيح اللغة. ثم إقامة برنامج تقوية اللغة للضعفاء في اللغة في كل مساء، يعني في مساء بعد العصر غالبا، إذا كان من الطلاب من يشعر أنه لا يدرك الدرس جيدا، لا يستطيع أن يشارك في الصباح ويتابع الدرس جيدا، فيجمع في وقت خاص بعد العصر من أجل تقوية لغوية زيادة من الدرس في الصباح. ثم إقامة برنامج اللقاء التربوي في كل مساء يوم السبت لتشجيع الطلاب على الجد والدراسة والتحلي بالأخلاق الكريمة، وكذلك باللغة العربية. ثم وضع برنامج تحفيظ القرآن كل يوم بعد صلاة الفجر ما عدا أيام الجمعة. طبعا برنامج تحفيظ القرآن له علاقة قوية جدا باللغة العربية، لأن اللغة العربية إنما هي لغة القرآن، وبالتالي علاقة بين حفظ القرآن وبين قراءة القرآن، يعني علاقة قوية بدراسة اللغة العربية. ثم وذلك وجدنا أن الطالب الذي يقرأ القرآن جيدا غالبا سينطق المفردات في اللغة العربية جيدا، ويتكلم أسرع ويفهم أسرع ممن لا يجيد قراءة القرآن. ثم أخيرا وضع برنامج المراجعة الجماعية كل يوم بعد صلاة العشاء إلى 10 ليلا. عندنا بعد العشاء إلى الساعة 10 تقريبا برنامج مراجعة الجماعية مما درسوها في الفصل، وكذلك هذا البرنامج طبعا من أجل مراجعة ما درسوها في الصباح في اللغة العربية. ثم بعد ذلك العوامل المؤثرة على تكوين البيئة اللغوية إيجابا. من العوامل المؤثرة على تكوين البيئة العربية إيجابا في هذه الراية، أولا وضع نظام بوجوب الالتزام باللغة العربية في حرم المعهد في كل وقت، ليس وقتا معين، وإنما في كل وقت 24 ساعة يلزم للطلاب أن يتكلموا باللغة العربية ما دام هؤلاء في داخل حرم المعهد. ثم ثانيا سحب المقروءات بغير العربية ومنعها في حرم المعهد، هذا من النظام. كذلك إحضار بعض المدرسين العرب الناطقين باللغة العربية يسكنون في بيئة المعهد، هذا كذلك يعتبر عامل مؤثر في البيئة. وجود الزيارات من الضيوف والدعاة العرب للمعهد لإلقاء الدورات اللغوية والشرعية، كذلك هذا يوجد كثيرا. وكذلك وجود القدوة الحسنة من المدرسين المقيمين داخل المعهد. ومن باب العلم أن جميع المدرسين يقيمون داخل بيئة المعهد، بالتالي يسهل الطلاب إذا كان هناك مشكلة أو تساؤلات أن يرجعوا إلى المدرسين هم دائما معهم في بيئة المعهد. كذلك وجود القدوة من الطلاب القدامى في الكلام باللغة العربية، فكلهم يساعدون ويتعاونون في تطبيق الكلام باللغة العربية. ثم إنشاء برنامج الإذاعة العربية في حرم المعهد عند الاستراحة، كذلك عامل مهم جدا، بحيث يسمع الطلاب في وقت الراحة إذاعة باللغة العربية، ووضع اللوائح الإرشادية والإعلانية كلها باللغة العربية. كذلك وضع نظام الرسوب لمن لم يختبر فهو سيكون راسبا، وبالتالي يطوى قيده من المعهد. بمعنى لا يستطيع أن يواصل دراسته في المعهد إذا لم ينجح في مستوى من المستويات في المعهد. لذلك هذا يكون كذلك عامل مؤثر، لأن الطالب يخاف أن يخرج من المعهد، بالتالي يجتهد حتى ينجح ولا يخرج ولا يطوى قيده من المعهد. ثم أخيرا إنشاء سكن الطلاب، وذلك ليكون الطلاب مركزين في مكان واحد، وهذه من العوامل المؤثرة التي وجدتها في تكوين البيئة اللغوية في معهد الراية مبدئيا، وقد أجد يعني عوامل أخرى إن شاء الله تعالى في وقتي.
ثم أما العوامل المؤثرة على تكوين البيئة اللغوية سلبا وهو وجود العمال والموظفين الناطقين بغير العربية. لا زال هناك بعض العمال، عمال في البستان، عمال في المطبخ، الحارس، في البوابة، بعضهم أو كثير منهم لا يتكلمون باللغة العربية، بالتالي هذا يعتبر عاملا سلبيا بالنسبة للطلاب، لأن الطلاب عندما يتعاملون معهم فمضطر أن يتكلموا بغير العربية. وكذلك احتكاك الطلاب بالزوار أو بالضيوف أو أولياء وآبائهم عندما يزورون الراية المعهد، فهؤلاء مضطر أن يتكلموا بغير العربية. نعم. وكذلك من العوامل المؤثرة سلبا وخروج بعض الطلاب من حرم المعهد لشراء الحاجات، طبعا سيحتك بالناس في السوق والطريق ونحو ذلك، فهم لا يتكلمون باللغة العربية، فهذا من العوامل التي تؤثر على تكوين البيئة العربية سلبا. والله أعلم بالصواب. هذه هي خطة يعني على وجه سريع في الأطروحة إن شاء الله تعالى. فأسأل الله تعالى أن يسهل أمورنا وأموركم جميعا في كتابة أطروحاتكم جميعا، وتنجحون وننجح كذلك في وقته المحدد. بارك الله فيكم، وطبعا نرجو مداخلات واقتراحات منكم جميعا بما قد طرحت لكم جميعا قبل قليل في هذا الاقتراح. بارك الله فيكم، ونفتح المجال للجميع للمشاركة واقتراحات. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. نعم. هل هناك تساؤلات أو نرجي أولا إلى الأستاذة أولا، أو هناك منكم من يريد مشاركة والاقتراحات؟ Sudah bisa di sini. Nah, Ustaz Mulyadi. Nah, mustahil المناقشة مباشرة. Oh ya, Syekh. Allah Ustaz. La adri huwa maqbul am la. الأستاذة لا زالت معنا الأستاذة. أيوة، هل يمكن هناك مداخلة من قبل الآخرين أولا؟ طيب. تفضل المداخلات والمشاركة. تفضل يا إخوتي. نعم أستاذ، شكرا. أنا نعم. أريد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. أستاذ أريف، ما شاء الله التقديم جميل جدا أستاذ، ولقد شرفت وأنت مدرس أو محاضر هنا بشكل جيد. لقد عرض صورة بالكامل ماذا في الراية. سؤالي وبالنسبة لي هذا الموضوع مهم جدا لكي المعاهد في إندونيسيا تتابع الطرق الجميلة و ربما من ماذا قدوة قدوة حسنة لمتابعة المعاهد في إندونيسيا لكي الطلاب ينجحون في تعليم اللغة العربية. سؤال أستاذ عن موضوع أستاذ، هل فقط تريد أن تعطي الصورة بالكامل عن كيف الطلاب يحصلون على مهارة العربية بالأخص في الكلام؟ أنا
ألاحظ عديد من الموضوعات. هناك شيء خاص على ضوء ماذا هكذا أستاذ. أنا لا أدري هل أيضا بسبب في معهد راية أيضا هناك خصائص أو شيء مميز ربما على ضوء طريق أو ماذا نقول نظرية من سكابومي معهد سكابومي هكذا أستاذ. يعني على ضوء هذا كثير من الموضوعات البحثية ليس فقط في ماجستير وفي دكتوراه أيضا. وأنا أيضا ماذا عنواني البحثي لقد أرشدتني أستاذة أمي إذا تريد أن تبحث عن الصورة في جامعتي، لكن أنا على ضوء إنترنت يا تعليم اللغة العربية على ضوء الإنترنت. وأرشدت أستاذة أمي بإضافة على ضوء ماذا هكذا أستاذ. وحتى الآن أنا أيضا ما زلت أبحث عن تعديل عنواني الجيد هكذا أستاذ. سؤالي أستاذ ربما مفهوم. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكن أنا إطفي الصورة يا. أنا عندي حاجة قليلة أستاذ. شكرا جزيلا. سلام. عفوا. شكرا أستاذ حمالي بارك الله فيكم على المشاركة. قبل أن نجيب ربما هناك أستاذ مزمل سيشارك ويفيد يعني بآرائه ومشاركته، فليتفضل مشكورا مأجورا. طيب شكرا أستاذ. ربما هذا سؤال أو مداخلة أو مشاركة. طيب بعدما سمعت البيان جميلا عن أستاذ عارف المتعلق بهذا الموضوع أو هذه الرسالة دكتوراه. عندي السؤال يمكن أستاذ ya. Anifan ana qad sami'tu kathiran al-bayan walakin ka'anni lam ajid syai'an jadidan min hadha ad-dars aw min hadha al-bahath. Ustaz Arif Anifan yatakallam bi anna al-ijadat aw al-mujudat fi ma'had raya kamilan jami'an min takwinil bi'ah mundu as-sabah hatta al-lail wa aidan min jihati al-wasail wa ghairiha. Idan rubama indi as-su'al Ustaz, hal hadal bahas muhim li ma'hadir raya? Al-maksud ya, bahasa sederhananya Ustaz, mohon maaf, apakah ini masih kira-kira penting untuk ma'had raya? Karena saya lihat tadi sudah programnya sudah bagus. Jadi seolah-olah seperti penelitian deskriptif saja Ustaz, seperti itu. Jadi mohon pencerahannya, ini dari sisi disertasinya atau teori barunya atau yang kebaruannya itu apa begitu Ustaz? Karena saya lihat tadi sudah kamil sekali dari program-program yang ada di Raya, dan kemudian yang ingin ditonjolkan oleh Ustaz Arif artinya barangkali kalau di lembaga-lembaga lain ada hal yang lemah itu dikuatkan dengan sebuah penelitian disertasi. Nah untuk yang di Roya ini kan sudah sempurna. Terus kira-kira masih pentingkah kajian ini begitu Ustaz? Kira-kira seperti itu. Afwan. Baik, syukran. Barakallahu fikum. Isnan awalan idza kana hunaka sa'alat ukhra mungkin ba'da hadhihi al-fatrah. Awalan hambali mawjud. Idza kana ghairu mawjud sa'abda bi jawabi Ustaz Muzammil. Ya, hambali qala anifan indi hajah, qala indahu hajah.
إذا سأبدأ أجيب سؤال أستاذ مسامي الأولاني أستاذ حنبلي عنده حاجة قليلا قبل قليل. طيب هذا البحث يا أستاذ بالنسبة للرؤية يعني مهم كذلك في نظري، لأني وجدت بعض المدارس يأتون إلى الرؤية يسأل ما هي استراتيجية معهد الرؤية في تكوين البيئة، يعني من باب الإفادة إلى الأماكن الأخرى. هذا فائدة طبعا، هذا فائدة في الرؤية حتى يفيد يعني المؤسسات أو المعاهد الأخرى حتى يعني يستفيد من استراتيجية في معهد الرؤية في تكوين البيئة، وهذا كذلك يعتبر شيء مهم في الإفادة. ولذلك أما بالنسبة لمعهد الرؤية فحقيقة لم يكن هناك شيء كامل كمال الله، طبعا ما زال هناك نقص. بالتالي إذا كان هذا الموضوع في نظر المشرف أو في نظر ماذا المتخصصين يحتاج إلى الزيادة، ففي تخطيط سأزيد، يعني سأزيد وهو في رفع كفاءة مهارة الكلام في معهد الرؤية العالي وقياسها. هذا لم يوجد في الرؤية، قياس مهارة الكلام يعني باستخدام ماذا؟ باستخدام المعيار المشترك، يعني الأوروبي المشترك، حتى نعرف في كفاءة مهارة الكلام يعني يدخل في A أو B أو C هكذا. نعمل اختبار للطلاب وحتى نعرف، وإذا كان ما زال في مرحلة يعني في مستوى متوسط فينبغي أن يطور حتى يصل إلى مستوى الأعلى، يعني مستوى C مثلا ABC وهكذا. لذلك إذا كان فعلا هذا الموضوع يعتبر بسيط وبحاجة إلى الزيادة في تخطيطي، سأزيد ماذا؟ قياس مهارة الكلام باستعمال معيار الأوروبي المشترك حتى نختبر يعني الطلاب الذين تعلموا في معهد الرؤية مدى يعني مهارتهم كفاءتهم في الكلام على حسب بنظرية ماذا؟ معيار الأوروبي المشترك. الله أعلم. فربما هذه الزيادة التي لم توجد في معهد الرؤية. نعم. الشيء الجديد التي لم توجد في معهد الرؤية الآن، وإذا كان يحتاج إلى ذلك ممكن سأزيد. ولكن إذا كان هذا الموضوع يكفي فنكتفي، لأن الأصل هو أن ننجح يعني بوقت سريع، وأخشى إذا كان الموضوع طويل يعني يكون الوقت طويل كذلك. والنجاح في وقته السريع والموضوع يكون كذلك مقبول وصحيح، فهذا يكفي. ولكن إذا كان يحتاج إلى زيادة سأزيد إن شاء الله بما ذكرت آنفا من اختبار أو قياس كفاءة مهارة الكلام للطلاب باستعمال النظرية ماذا؟ المجال الأوروبي المشترك. الله أعلم. هذا أستاذ مزمل، بارك الله فيكم، شكرا على المداخلة. حقيقة مداخلتك هذا خلاص في تفكيري. أنا أفكر نعم ما الجديد، فالجديد الذي لم يوجد كما قلت هو اختبار الطلاب بهذه النظرية الأوروبي، معيار أوروبي المشترك، هذا لم يوجد عندنا. شكرا أستاذ مزمل على المشاركة والمداخلة. نعم. أستاذ حنبلي هل حضر معنا أو لم يحضر؟ لأن أخي الباحث عارف، نعم يمكن سأل. أنا أشارك في أول مرة يمكن قبل تفضل أن تفضل. أيوة. طيب نعم لأني وظيفة بعد قليل. نعم طيب نبدأ أولا فطبعا من المصطلحات. نحن نحتاج كذلك إلى التدقيق، وكذلك بعض إلى البيان الواضح. مثلا تتعلق بنموذج، فطبعا هناك كثير من المصطلحات يتعلق نموذج. في بداية وجب على الباحث
أن يحدد تماما ما أراد الباحث في نموذج، لأن النموذج هناك آراء كذلك، هناك آراء تتعلق بالنموذج، وإذا كان النموذج هذا نحن نعلقها بالاستراتيجية، هناك شيء آخر إذا كان نحن نعلقها بشيء آخر كذلك، مثلا نموذج التعليم، نموذج تعلم، والآن نموذج استراتيجية. ووجب للباحث بعد أن يختار أحدا من نماذج استراتيجية. هناك آراء كثيرا مثلا من نماذج استراتيجية، ووجب على الباحث أن يحددها ويعرف عناصرها الأساسية. إذا مثلا نظرنا إلى نماذج، ما في الحقيقة العناصر الأساسية من هذه النماذج؟ بعد أن يحدد الباحث المصطلح تتعلق بالنماذج. Ya, jadi ini persoalannya namudaj, istiratijiyah, wa takwin al-bi'ah. Namudaj, istiratijiyah, takwin al-bi'ah. فإذا كان هذه المصطلحة واحدا، هل لكم نظرية تتعلق بهذه النماذج؟ ما العناصر الأساسية من نماذج استراتيجية في رأي عارف؟ العناصر الأساسية من النموذج إذا كان نحن نعلقها باستراتيجية. ماذا هل قد قرأتم النظريات تتعلق بهذه النماذج استراتيجية؟ الذي فهمته هو نماذج استراتيجية، يعني مثال استراتيجية في معهد الراية، نحن نعرض ما هي الاستراتيجيات، فيكون هذه الاستراتيجيات نموذجا في ماذا؟ تكوين البيئة. فلم أتطرق ولم أقرأ بقية النظريات في النماذج، وإنما أنا أنظر إلى الواقع. طيب، أيوة، وجب علينا أن نفهم أولا في الحقيقة ما العناصر الأساسية من نماذج حتى سمي شيئا بالنماذج، لأن البيانات تتعلق بعد بعناصر الأساسية هذه. هذا أولا. ثم ثاني، تكوين. ما عملية التكوين؟ وجب كذلك أن يفهم الباحث. لماذا؟ لأن في الحقيقة المادة الموضوعات تتعلق بالتكوين كثير جدا، وأتبع مثلا منذ البداية في مرحلة الدكتوراه هذا يمكن حوالي 12 موضوعا فقط في جامعة مولانا مالك إبراهيم يتكلم عن هذا الموضوع. وحينما في خطة بعده السؤال الأساسي، فطبعا ما في الحقيقة أراد الباحث في هذا تكوين البيئة حتى يمكن لم يتساوي بموضوعات الأخرى قبله. هذا سئل مرات إذا كان ماذا الممتحنين وكذلك المناقشون أكثر من تكوين البيئة. Selalu pertanyaannya, ini sudah topik ini apakah tidak jenuh? Sudah banyak sekali yang kemudian dari angkatan saya sudah ada ya takwinul bi'ah, ada Ustadz Halimi Zuhdi. Ya, setelah itu ada yang perspektifnya antropolinguistik, takwinul bi'ah kadzalika. Itu kemudian ada yang sulukiyah, nadhariyah sulukiyah yang dibentuk. Jadi banyak, saya ingat yang saya nguji aja sudah 4 insyaallah. Ini jadi nanti pertanyaan yang selalu dimunculkan ketika khutbatul bahs itu yang bisa dipertahankan adalah mal farqu baina hadhil utruha masalan idza nahnu nuqarinuha bi utruha al-ukhra qabla. Itu yang harus dipertahankan kalau memang tetap ingin mengambil topik takwinul bi'ah. Nah, yang menarik ini ketika takwinul bi'ah nahnu taksiruha bi maharah, bi tarqiyatil maharah, bi tarqiyatil kafa'ah. Ini nanti akan di satu variabel penentu yang menurut saya menarik Mas Arief, kalau ini nanti di
dikupas ya. Masalah hakada. Maharatul kalam fatab'an hunakal mustawayat min maharatul kalam kama araftum kadzalika min ayatil jihatin kanat. Dilihat dari standar apapun maharatul kalam itu ada gradasi ya. Masalah hakada. Idza kana nahnu qad arafna bi masalan qad arafna bi anna hunakal mustawayat min maharatil kalam wa nahnu nuqassimuha likulli maharat lahu ansitah likulli hadaf lahu ansitatuha wa lahu kadzalika masalan madha ma'ayirha wa kadzalika uslubu madha asaru hadhil ansitah fi tanmiyati al-kafa'ah. Jadi kalau nanti bisa mengukur setiap kegiatan itu benar-benar bisa merefleksikan satu kegiatan yang kegiatan itu betul-betul untuk tarkiyati kafa'ah gitu. Jadi nanti misalnya pakai CAFR dalam kompetensi CAFR itu ada apa aja kompetensinya, terus kemudian indikatornya itu apa, terus kemudian di situ bisa ditemukan pola pola kegiatan atau bentuk kegiatan yang itu nanti bisa meningkatkan satu kompetensi tertentu dan itu ditemukan formulasinya sehingga nanti kita bisa menemukan satu model pembuatan takwin yang itu berbasis kompetensi kalam untuk yang CAFR. Jadi namudzajnya itu nanti mengarah kepada pola tertentu, tidak secara umum bentuk-bentuk bi'ah yang mereka buat, terus kegiatannya itu apa saja, tidak hanya sekedar itu, tetapi nanti kita itu bisa menemukan satu pola bahwa setiap kegiatan, setiap aktivitas yang itu mengarah kepada bi'ah lughawiyah itu bisa meningkatkan satu kompetensi tertentu di dalam maharoh kalam. Misalnya kalau ada mustawayat kalam itu dari imitatif gitu ya, yang imitatif itu kira-kira kegiatannya apa gitu, cara meningkatkannya seperti apa yang dilakukan oleh guru untuk sampai kepada ini. Begitu juga yang responsif sampai nanti mungkin sampai kepada yang critical speaking gitu ya, dia bisa berargumen dengan maharatul kalamnya itu. Nah ternyata setiap kompetensi itu akan membawa kepada kegiatan yang itu berbeda. Nah itu kalau ditemukan polanya itu berkontribusi besar sih di dalam pengkonstrukan teorinya nanti gitu, sehingga nanti siapapun yang akan membaca disertasinya Mas Arif itu bisa diimplementasikan tidak hanya di royah tetapi juga bisa ditransfer ke ma'had-ma'had yang lain kalau polanya itu ketemu gitu. Masukan Humanbu di situ kalau nanti memang betul-betul tetap ingin mempertahankan tentang bi'ah, takwinul bi'ah al-lughawiyah. Jadi PR-nya itu menemukan namudzaj ketika dilekatkan dengan istiratijiyah itu anasirnya apa saja, komponennya, sehingga datanya nanti mengarah ke situ semuanya. Kemudian yang berikutnya itu justru konstruksi utamanya kalau nanti novelty-nya diharapkan itu menemukan kontribusinya di dalam maharatul kalam yang seperti apa yang dimaui oleh peneliti itu di breakdown satu-satu sehingga antara bi'ah dan ma'ayir tadi ketemu, antara kafa'ah itu nanti ketemu. Tapi mungkin itu masukan saya untuk sementara. Nanti bisa diskusi di lain waktu. Syukron dan monggo diskusinya dilanjut ya Mas Arif. Saya mohon izin teman-teman untuk meninggalkan ruangan dulu karena harus sudah mulai rapat yang akan kita. Ustazah, mohon izin bentar Ustazah. Minggu depan Ustazah kan seminggu sebelum Lebaran kalau boleh ini usulan kawan-kawan semua minggu depan kan seminggu kurang Lebaran, jadi mohon ada yang mau mudik, ada yang mau ini, boleh enggak Ustazah perkuliahannya ditunda sampai ala khidmatikum. Kita kuliah lagi Pak Said. Barakallahu fiik. Oh nggih Ustazah. Syukran Ustazah. Nggih, sami-sami. Nggih. Syukran, jazakumullah khair Ustazah. Wah. Walah Ustazah. Ustaz Hambali qad wasala. Naam. Fil haqiqah ana masmu Ustaz. Abra sama'ah biduni surah. Ana sami'tu kullama takallamtum Ustaz. Baik, alhamdulillah. Wa aidan qad
ajabat al-as'ilah yakni min Ustazah Mamlu'ah Ustaz. Rubama Baik. ana Dengan laqad fahimtu. layak ujib marah dan yakfi. Naam, syukran. Jazakallah khairan. Ustaz Malyadi indahu musyarakah. Tafadhal. Hai, Afwan Ustaz. Aslan nuridu ila Ustaz Anifan. Inama qala ربما الجديد هنا الراية معهد الراية مرحلة الجامعية وليس معهد يعني مرحلة الثانوية المتوسطة. فيما نعرف أو فيما علمنا أن الأنظمة أو تنفيذ هذه الأنظمة وهذه الأنشطة قل ما نجد في الجامعة. قليل. الجامعة مثل هذه الأنظمة ومثل هذه الأنشطة. أما المعاهد كثيرة. ربما هذا الجديد هذا أيضا من أنواع الجدد الأشياء الجديدة. وموضوعي أيضا متقارب مع موضوع الأستاذ عارف. نعم. الأستاذ عارف في استراتيجيات تكوين البيئة، أما نحن في تعليم تقوية التعليم. أيوة. بارك الله فيك. Ya, syukur barakallahu. Jadi ana ذكرت هنا الجديد هو منها يعني المكان من حيث المكان اختلاف المكان طبعا هذا يعتبر يختلف الراية المكان طبعا للجامعة ولا يؤدي إلى اختلاف الدراسة وغير ذلك هذا بشكل عام أشرت إليه إشارة لكن لا بأس سنحاول أن نعمل بنصيحة الدكتورة إن شاء الله واقتراحاتكم نحاول نبحث harus ada teori siapa? Ustaz Amalia. Nah, ya itu dia teori siapa pusing. Ustaz, عندي fikrah ala asas CFR aja semuanya. Ustaz Muzamil pasti setuju. Wafik. Iya, anak udah nih. Untuk kias muharo ala asas CFR ini. Nam ana aidan rubama unwani sa'udhif ala asas CFR Ustaz. Ini berkah banget Ustaz siapa Ustaz? Prof Imam itu berkah banget ya, ada asas CFR itu. Ustaz Amali itu salah satu dari kita bikin teori dulu, nanti kita pakai teori beliau. Ustaz Agung bikin teori, kita bikin teori. Cocok. Ala nadoriyati Ustaz Agung. Baik. Sudah nggak ada pertanyaan lagi ya. Kalau udah selesai ya alhamdulillah tugas hari ini selesai. Makbul. Makbul wan najah. Amin. Tangan tadi. Kuliah. Gimana Ustaz? Jadi sempat angkat tangan. Sebelumnya dan 1 minggu setelahnya ya libur. Anu tadi. Enggak Ustaz, seminggu sebelum lebaran Quran itu loh tadi. Saya ingin nanya itu ta'alluqnya baina hifdzul Quran wa al-lughah al-arabiyyah di najahi tahadul. Tapi enggak usah kan sudah selesai. Nah, kemarin kayaknya Ustaz Arif mau bahas tentang itu ta'alluq baina ta'lim lughat arabiyyah wa hifdzul Quran. Saya penasaran sih sebenarnya. Masih berubah-ubah masih belum mustakir. Itu kan buat Ustaz Arif nanti kalau behaviorisme itu dijabat faktum yang itu behaviorismenya nanti harus menguasai. Halo? Agak putus-putus. Iya. Ya, Ustadz Arif, kalau nanti jadi mengambil judul ini, ketika ujian yang akan digebuki itu di
behaviorismenya nanti. Nah, Harus menguasai betul itu yang iya. Thorndike, terus siapa namanya John Locke dan lain sebagainya. Itu kan bacaannya literatur Inggris semua kebanyakan. Itu yang mungkin yang perlu gitu. Bagian Ya apa udahlah. Ustaz Agung? Maaf. Bagian apa Behavioris- yang akan ditanya-tanyain nanti? ya seputar behaviorisme itu, Oh, behaviorism, asulukiyah. iya ya sulukiyah ya. Oh iya. Iya. Baik, syukur Ustaz. Jazakumullah khairan. Memang Ana belum begitu membaca masalah itu ya. Masih sekedar menceritakan yang ada dulu gitu. Insya Allah bisa lanjut Ustaz. Barakallahu fikum, masyaallah. Oh, Ustaz. Barakallahu fikum. Jadi Oke. semangatnya tuh semangat berbagi, Ustaz. Semangat berbagi kepada yang lainnya. Karena memang ada tempat-tempat lain tuh sering menanyakan tentang arahnya seperti apa strateginya. Banyak yang berhasil. Jadi kita semangat berbagi aja gitu. Ya, betul Ustaz. Betul sekali itu. Syukur. Barakallahu fikum. Barakallah wa iyyakum Ustaz. Arif, Baik, kalau Pak, boleh Ustaz. minta suaranya, siapa tahu bisa jadi sodakoh jariah. Amin. Jurnal aja jurnal. Oke, Ustadz, berarti minggu depan kita libur ya, mulai minggu depan. Tinggal Iya, satu mulai lagi, Ustadz Wahab, nanti minggu besok. Jumat besok kita lobby. Kemarin itu Ustaz siapa? Gimana Ustadz? Ustadzah? Kemarin Ustaz siapa? Saya. Sutaman, belum ada WA, cuman kemungkinan beliau ala masyiktum juga biasanya. Seperti itu.